تسدد ضربة الجزاء ب mode نيمار ال booster شلون ما كان، وتأخر عليك فرصة الحصول على كريستيانو رونالدو ومارادونا. سدد مثل ما راح نتعلم بهذا الفيديو وراح تجيب هدف مضمون 100%. تعالوا نكمل بسلسلتنا اللي نتعلم بيها مهارات واعطيكم نصايح واشياء بسيطة بس تفيدكم بالملعب كلش. بس قبل ما نبدي، استلم الفائز بهذاك الفيديو الحساب وهاي الصورة المصداقية، وبهذا الفيديو حيفوز واحد ثاني منكم بهذا الحساب اللي بالصورة. فاللي يحب يشارك ويفوز يضغط على الرابط اللي بال bio وينضم وهاي يدخل بالسحب. فيلا وياكم كينج، ويلا خلينا نبدي. لا تسدد شلون ما كان بالضربة الحرة وتضيع عليك هدف سهل. اسحب الشاشة لحد ما تصير بصف هذا اللاعب، واسحب الشاشة هيك مثل ما تشوف قدامك وراح تقولها 100%. لا تسدد R2 شلون ما كان وتضيع عليك هدف. خلي ال power قريب الكامل، وبس اللاعب يريد يسدد الطوبة اسحب زر ال gear عكس الاتجاه اللي كنت تمشي بيه وراح يقولها 100%. لا تسدد شلون ما كان بضربة جزاء نيمار. سدد هيك، اسحب اصبعك للنهاية مثل ما تشوف قدامك وراح تجي بالزاوية وتقولها 100%.